هو ليه الراجل ما بيحبش زوجته؟ زوجتي جميله بس مش عارف ليه ما بقتش احبها. متجوزين من 8 سنين. اول الزواج كنت بروح البيت بسرعه عشان عاوز اقعد معاها وبحب اخرج معاها وافضل مقضي معاها اليوم كله. دلوقتي بعد ما بخلص شغل بروح على اصحابي اقعد معاهم وارجع البيت متاخر على النوم. ما بقتش احب اقعد معاها ولا اتكلم معاها. تكلمني ارد عليها بالعافيه. طول الوقت ادخل انام واخد جنب منها. بصراحه ما كنتش بحبها. سالت اصحاب ليا عندهم نفس المشكله، قالوا لي طبيعي مش هتفضل تحب نفس الحاجه فتره طويله. قررت اروح لدكتور نفسي. الدكتور قال لي انت مؤمن بالله؟ قلت له ايوه. قال لي الدواء بتاعي هيكون حاجه واحده بس. قال الله تعالى كل المؤمنين يغضوا من ابصارهم ويحفظوا فروجهم. اوعدني انك هتنفذ الدواء ده، ووعدني ان انت لمده شهر هتطبقه وبعدين تعالى قول لي النتيجه. فعلا وانا خارج من العياده شفت شابه جميله داخله العياده، بصيت لها كده وبعدين افتكرت الدواء. فعلا غضيت بصري. في الاول كان في صعوبه شديده ان انا انفذ الدواء ده واني احافظ على اني افضل غاضت بصري، بس بعد كده بقى الموضوع سهل عليا. بعد 15 يوم حسيت بتغيير كبير جدا في حياتي. بدات احس اني بحب زوجتي وبشتاق لها. رجعت البيت ناديت عليها انت فين؟ جريت عليها مسكتها وقلت لها انا بحبك انا بحبك. رحت للدكتور قلت له يا دكتور الشهر لسه ما خلصش بس انا خلاص خفيت. من كتر ما انت بتزاحم قلبك بالحرام ما بتحسش بقيمه الحلال اللي معاك ولا طعمه.